هاي سالمه بعز وخير. وطالع لكم على المنفذ مال الموصل. شلون قالوا اللوقيه انه اهل اربيل العرب جاي يطلعون يهجموا على الموصل؟ لا، طالعين على المنفذ. تمام، بطلوا عميتوا ذيول ايران، بطلوا يا سفل يا سقطين، بطلوا يا قعوده، بطلوا اربيل ولا وسليمانيه وحلبشه ودهوك وزاخو جزء لا يتجزا من العراق، ولكن انت تقدر تقول انه اني ذيل الخامنئي، انه اني تبع لخامنئي. زين، هاي اربيل واللي يوصلها الا حط رجله بكل سخته. سجلوها. سفل ادب سياسية، بلدكم هذا، بلدكم هذا، تسعون الخراب ليش؟ تسعون الخراب ليش؟ سفله طلع عليا عليا على ابو طاهرة. هسه طالعين على السيطرة مال اربيل موصل، اريد اشوف وين الازدحام مال العوائل، وين العالم المهزومه من اربيل. خوات القهوة الزبابيك، سفله الساقطين، دام بالعز كردستان ودام بالعز العراق العظيم، ولا مكان لكم قريبا يا زبابيك ايران، يا خونه، يا من ارتأيتم ان يكون خامنئي سيدا لكم. نعل ابو شواربكم اللي تكنولوجيا الف. هاي على خبر، هاي على خبر، هاي على خبر تقول بها اشتباكات. هاي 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 ما ظل 10 دقائق، يلا ثواني. ذول ايران السفن الساقطين. ابوك على ابو قاسم سليماني لو قندره، ابوك على قاسم سليماني مسير النعل وشمع العتيق. هاي خبان، هاي وصلنا، هاي خبان. وين الطق؟ وين الفشق؟ يلا هاي 150، هاي خبان، هاي خبان. شوفهم يا اخي ردودة ذيول ايران السفلة. هاي خبات، هاي خبات، هاي خبات، يلا هاي خبات، يلا. وين ذيول ايران؟ وين ذيول ايران؟ وين سلامات؟ ابوكم على بشرفكم تعملون على قدم وساق للنساء العراق والشعب بكل مكوناته وقواته، تظلون ذيول يا سفله. هاي خبات، هاي 5 دقائق، هاي خبات، هاي يلا. هذا الزاب، هذا النهر، وهاي خبات، يلا. وين الطق؟ نعل ابوك لبحث قاسم سليماني بالسير النهل، نعل ابوك كله رعوي سفله. شو ماكو بشيء؟ شو ماكو رصاص؟ طق ماكو بخبات؟ شو ماكو؟ شباب القندرنا على قاسم سليماني، يقول لي وقت تسب قاسم سليماني، يقوم بالسير النعل، عمره 15 سنة ونسبه بالسير النعل. ايه؟ على ابوك لواحد ايران، ابو اللي اندفن بيها حيش اللي ما مرضه سيدنا هارون الرشيد. نعل ابوك بالجمهورية الاسلامية. هاي خبات حبيبي، وصلنا. هاي خبات، هاي حبيبي، دير بالك، اوقف اوقف، طق رصاص رصاص، دير بالك، اشتباكات مسلحة، خفف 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 خفف، بالله عليك خفف. لا لا لا، ما تلا، ارجع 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 ارجع، اشتباكات مسلحة وخارج القانون، بالله عليك. غير مسعود البرزاني وهم من المغرب. يلا شباب، يلا هاي توصلكم الصراحة يا خبات حبيبي.